يرمي كرة يمينا أو شمالا أو في أي مكان إلا أن يحاول أن يراوغ مهاجم جنبي بهذا الشكل. تفوق عليك. آي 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 آي. حكم المباراة لم يتردد في إعلان ضربة الجزاء وبطاقة صفراء في وجه عاطف الدخيلي. وأول فرصة لفريق الفتح المغربي هل هو اللاعب محمد فوزير في تنفيذ هذه الرمية الأولى وفتح مجال التسجيل لنادي الفتح المغربي. جول فعلها، نعم جول. هدف مقابل صفر لصالح الفتح امام النادي الافريقي في رادس. جول سجله المهاجم محمد فوزير عند الدقيقة 31 من عمر الشوط الأول من المباراة. فوزير ليس من عادته أن يضيع كرات مثل هذه، حتى على يمين الحارس عاطف الدخيلي مفتتحا مجال التسجيل. الفتح يعقد من مأمورية النادي الإفريقي في رادس وهو متفوق الآن بهدف مقابل صفر بعد مرور المخالفة. هل ينفذها مباشرة؟ كرة هيلة، بابا جول. في نهاية المطاف يأتي هدف التعديل من المتميز علي العابدي الذي يسجل عند الدقيقة 70 من عمر المباراة. فعلها علي العابدي، نسيه دفاع الفتح الرباطي في القائمة الثاني، خرج وجاء من بعيد بالراس بسهولة، حطها في الزاوية اليمنى من مرمى الحارس أيمن مجيد. هدف التعديل في نهاية المطاف لصالح النادي الإفريقي من لعبة من كرة ثابتة من أسامة الدراجي. جاء الهدف بواسطة علي العابدي. هاي الإعادة هنا لم تكن وضعية تسلل تماما في اللعبة هذه. علي العابدي بالراس بسهولة كبيرة يتمكن من تعديل النتيجة للنادي الإفريقي برأسية في وقت كان عناصر الفتح متفوقين يريد أن يكون أفضلهم. صعب جدا انك تحافظ على توازنك بالدرجه الاولى. انا لا اتحدث عن المستوى بقدر ما اتحدث عن التوازن. بابا جول، بابا جول. يا له من جول في اللحظات الاخيره من عمر المباراه. هدف ثاني باعجوبه رائعه، من اروع ما يكون هذا الهدف الذي يسمح للنادي الافريقي باحراز التفوق وبسرقه 3 نقاط اليوم. نعم، النادي الافريقي يقلب الموازين ويسرق 3 نقاط في اللحظات الاخيره من عمر اللقاء. جماهير الوفيه بقيت تامل الى غايه اللحظات الاخيره، وجاء الجول الذي يعقد امور هذه المجموعه. الاربع نوادي بعد 4 مباريات ب6 نقاط في المركز الاول. نعم، الاربع نوادي ب6 نقاط في المركز الاول. نعم، جاء الهدف الفوز لصالح عناصر النادي الافريقي بهدفين مقابل هدف واحد. صارت النتيجه هاي اللعبه وهاي الكره وهاي التسديده باليمنى وهو الجول الثاني لصالح عناصر النادي الافريقي من هذه اللعبه. كم كانت رائعه وكم كان الجول ايضا رائع امام دفاعيه